السلام البنات، جيسبر كو فوز بيان ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفه نتاع الناس اللي كتعاني من حساسيه الصدر او الكحه ولا السعال. وصفه جد فعاله وقويه ومجربه من عندي انايا اللي فيها حساسيه ديال الصدر وما كينفعوليش، كسوسوا لي زونتيبيوتيك ولا لي كورتيكويد ولا شي حاجه ما كتجيش معايا نهائيا. اللي فيها اللي عندها نفس المرض ديالي، كنصحها تجرب هاد العروسات هادي. كنحتاجو الى الشريحه اولا التين الجاف، كنضيفوا له راس ديال الثومه. انايا درت هنايا رطل ديال الشريحه مع راس ديال الثومه مع الزبيب ومع التمر. درتهم في فوق نار متوسطه لمده 20 دقيقه. من بعد طفيت عليهم، خليتهم يرتاحوا شي شويه، غير واحد 10 مينوت هكاك. من بعد غادي نديرهم في الخلاط الكهربائي. دو بريفيرونس يكون عندكم الميكسور حسن، حتى الميكسور كيطحن مزيان. غادي نزيدو عليهم كاس ديال العنبه ديال الزيت البلديه وزيت الزيتون. صافي غادي نطربو مزيان هاد الشيء كامل. من بعد من غادي نحصلوا على واحد الخليط داير بحال الكونفيتور. غادي نزيدوا عليه 2 معالق ديال العسل الحره. هي من الاحسن يعني ديروها من قبل، هذه كتنفع بزاف كما نقولوا المشتى. صافي هنا غادي تحصلوا على هذا الخليط بحال هكا، غادي يكون القوام ديالو. صافي غادي تزيدوا عليهم 2 معالق ديال العسل الحر. صافي وغادي ديروه في واحد البلاصه لمده اسبوع، تكون مظلمه، يعني شي بلاصه تكون ما كتجيلهاش الشمس ولا شي حاجه. صافي ومن بعد كتبقاو دوموها مثلا كل نهار كتاكلوا معلقه كبيره على الريق. وفي الليل الا بغيتو حتى في الليل تقدروا تاكلوها. انا كنت كنديرها 2 فوا باغ جور ملي كنت مريضه بزاف، وراها تري افيكاس. صراحه مجربه من عندي انا، ولو كان ما لقيتش منها نتيجه ما غاديش نبارطاجيها معكم. الا عجبتكم هاد لا غوسيت ما تنساوش تدعموني بلي لايك وتابوناو في القناه ديالي فضلا وليس امرا، وكنشكركم بزاف. واللي مريضه بحالي الله يشافيها، حيت فريمون هذيك الكحه اللي كتكون ناشفه ولا كتكون فريمون صعيبه وما كينفع لهاش الدواء ديال لا فارماسي. صافي وهادشي اللي نقدر نقول لكم. و تهلاو لي فراسكم بزاف، والى غوصات قادمه ان شاء الله. باي باي.